محافظة على الذاكرة الأدبية الشعبية في الجزائر، والرهان دائما كما قلت على الأطفال والكبار كذلك. تحياتي، شكرا الخوت، شكرا اللي بارطاجا، وشكرا اللي جمجم، وشكرا للاخوان اللي دعموا، شكرا للاخوان اللي كيكتبوا في les commentaires حتى هما، شكرا لكم نتوما اللي هنا واللي لهيه، وشكرا حتى للاخوان من الجزائر اللي كيتفرجوا فينا. فيقوا فيقوا اخوتي الجزائريين، وانتم فيقوا اصاحبي فيقوا. نسمعك الفرق ما بين رئيس الجمهورية ديالك والملك ديالي، نسمعك الفرق ما بين با وعمك، ما بين با وعمك، نسمعك الفرق ما بين صاحب الجلالة وما بين فخامة الرئيس، نسمعك الفرق ما بين أمير المؤمنين وعبد المجيد تبون. أمير المؤمنين وعبد المجيد تبون قال لك الكاسيدور. سمعني، نسمع ما كاينش فرق اصاحبي، ما كاينش. بغيت الكاسيدور، نجبدو الكاسيدور. ما كاينش مجال للمقارنه اصاحبي، لا مجال للمقارنه. اسمح لي نجبد لك الكاسيدور دابا اصاحبي، واش لا مجال للمقارنه اصاحبي ما بين واحد ينتسب الى اسره النبي عليه الصلاة والسلام بالشجرة، دار لك شجرة وراه، مستقبل وفد من اسرائيل وداير لهم شجرة وراه من النبي عليه الصلاة والسلام وصولا ليه. كي ما صعيب تفهموا اخوتي الجزائريين هادشي، والله صعيب تفهموا علاش. c'est normal، راه ماشي بوحدكم عندكم 63 عام، بزاف ديال الدول يلاه تاسسوا، ولكن الفرق بينكم وبين الدول التي تاسست حديثا هما انهم الاخرين خدموا على راسهم وكيعترفوا انه ما كانوش، ويلاه ولاو ووصلوا هاد الدول هادو. نتوما ما كنتوش وما كتعترفوش وما غتوصلوش. سمعت بون منين يخسر عليك على 6 تاع العشية راه مع صحابو الكاسيدور، منين يخسر عليك على 6 تاع العشية راه مع صحابو الكاسيدور، انا جالس منين يخسر عليك على 6 تاع العشية راه مع صحابو الكاسيدور. انا جالس مع سكيري دابا، انا الكاسيدور. كاين شي رئيس دولة يقول لك الكاسيدور؟ جالس مع سرباي، انا سرباي ديال المحرمات ماشي تا سرباي ديال القهوة. وتحياتي للسربايه كاملين اللي كيتفرجوا فينا. كاسيدور اصاحبي، رئيس دولة تقول ليه بصله، تومة، فرينه، شعير، خرشف، حواله، خرفان. هذا رئيس دولة اصاحبي، هذا كيمثلكم اخوتي الجزائريين. الكاسيدور، نعجة، الريوق، فرادة. هذا رئيس دولة، هذا تفتخروا به انتم كرئيس دولة يمثلكم. Le chef de l'État، هرم السلطة. زيد سمعني اخويا، زيد خويا نعطيك اخويا. ها كيهضر لهم قال لك على لاتاي. شوف عندكم مشكل تاع الماء، الماء ناقص وحتى الذوق نتاعو نعرف اللي ما يجيش به لاتاي، حتى الذوق نتاعو نعرف اللي ما يجيش به لاتاي. ومني عارف اش درتي ليهم، انت عارف بانه ما يجيش بها تاي، ودوك الناس اش غيشربوا؟ الزيكو. بعدا فين قالها؟ راه قالها الناس ديال تيندوف. ايوا اش غيشربوا الناس الصحراء اللي كيشربوا تاي؟ اش غيشربوا خي امين؟ عرفتي اللي هضر اش كيدير له تبون؟ وقسما بالله العلي اللي نحكموا ماني طالع. نضرب مو بحجره. هذا رئيس يا صاحبي. هادو خوتي نتوما فرحانين واش راضيين على راسكم في هاد الوضعية نتوما؟ قسما بالله العلي اللي نحكموا ماني طالع. هذا رئيس دولة يا صاحبي، هذا كيمثلكم كجزائريين ومازال غيمثلكم 5 سنين اخرى، 5 ans. الله يطول له في العمر، الله يطول له في العمر. زعما انا بصراحة انا عجبني هذا الرئيس، والله كرهت شكون حكمكم واحد بحال هذا شحال هادي. كيف يخلق لي ازمة في اللوبيا والروز والعدس؟ هذه مقصوده والله العظيم، اقسم بالله هي اللي حكمته اني ندم على النهار اللي زاد فيه. هري يا صاحبي. هذا بحال شي ملهري كيهضر مع دوك الدراري الصغار ديال الحومه، اقسم بالله وتشفر فارينه يا اللي اش قال لهم، اش قال لهم؟ بحال شي هري. تحياتي لمول الهري. خلق لي ازمانه في اللوبيا والروز والعدس، هذه مقصوده والله العظيم، اقسم بالله يا اللي حكمته اني ندم على النهار اللي زاد فيه. واش انت كدوي مع الفيران ولا كدوي مع الجزائريين؟ العدس وفارينه شكون غيشفرهم لك؟ شكون غيديهم لك؟ شكون غيتقبلك الخناشي؟ وقسما بالله العلي يا اللي نحكموا ماني طالب. يا ربي على رأيي. عاود عاود. كيفاه يخلق لي ازمانه في اللوبيا والروز والعدس؟ هذه مقصوده والله العظيم، اقسم بالله يا اللي حكمته اني ندم على النهار اللي زاد فيه. حق الله غريب غريب. وقسما بالله العلي يا اللي نحكموا ماني طالب. تيتحلف عليكم اصاحبي، رئيس دولة تيتحلف علي، انا واحد يتحلف عليا اش غندير ليه؟ نقول ليه شكرا، اش غندير ليه؟ واحد تيتحلف عليا غنشدك غندير لك يتحلف عليكم وانتم فرحانين. لا نجي نجمع لك 100 واحد وقال لكم ما تعطوناش ديار دروك ما نتحركوش، اعطيك دار، انا عندي كوشة، انا نسربي في الديار. واش دخل لي ما تعطوناش ديار دروك عنده خلفيات. يجي يجمع لك 100 واحد وقال لكم ما تعطوناش ديار دروك ما نتحركوش، اعطيك دار، انا عندي كوشة، انا نسربي في الديار. كوشة؟ دابا les couches والديور وسرباي، ما فهم شي حاجة صاحبي. قال لك عندي les couches، واش عندك حضانة صاحبي؟ عندك les couches. عاود عاود، انت طاشرون غتسربي الديار. عاود عاود سمعني اش قال، تفضل. ها انت شرا قلت لكم غادي تبرعوا مع الحكواتي، راه قلت لكم اليوم انا غادي تبرعوا، انا ضمنت لكم الفرجة. يجي يجمع لك 100 واحد وقال لكم ما تعطوناش ديار دروك ما نتحركوش، اعطيك دار، انا عندي كوشة، انا نسربي في الديار. لا حول ولا قوة. زيد شي حاجة لا عندك، زيد. غادي نديك لواحد اخر. في سنة 1961 باللارج يا طويل القايمة، كان في العش نتاعو في ثكنة عسكرية. ها انت الحكواتي ديال بصح. هذا راه مستشار تبون، كان مستشار ديال تبون هذا. ها هو يدوزو سميتو صبار، عارفين غادي تبان السمية ديالو هنايا. لازم نحكيو شبكة. ها تعاو قرا، هاي هاي هاي، شتا شي واحد ما يقول لي ما كايناش. ها هي السمية طلعت، ها عبد المجيد الشيخي مستشار رئيس الجمهورية. شتوه حتى شي واحد ما يقول لك لا ما كاينش. وشوف بعدا فين يقول هاد الهضرة، المجلس الشعبي الوطني. ها شتيها هنيونا، يلاه اسمع. هذا دابا جات تلاقى لها، جات معاه حلايخي. زيد. كان في العش نتاعو باللارج يا طويل القايمة، كان في العش نتاعو في ثكنة عسكرية، يشوف هذاك الإعلام بالبلان روج، ينزل عليه يقطعو ويديه العش نتاعو ولا تدخل. الجنود تحينوه وأطلقوا عليه الرصاص فكسروا رجله فسقط. sniper هذا. ضرب انت تصيلتك في 1961، الرجل ديال بلارج هو في العش. American Sniper. انت عرفتي ذاك الفيلم ديال American Sniper، ذاك ديال اللي صوروه في العراق. هاي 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 هاي، ضرب رجلين باللارج فوق العش. زيد اش وقع البلارج؟ وأطلقوا على الجنود تحينوه وأطلقوا عليه الرصاص فكسروا رجله فسقط. بقى يحوص في الثكنة. وأخبرني أحد المعاونين مع الجيش الفرنسي في ذلك الوقت بعد توقيف القتال، وكان في الحقيقة مناضلا للثورة مدسوس في صفوف الأساس. هذا دابا شي خائن ولا ردو مدسوس؟ فرنسي في ذلك الوقت بعد توقيف القتال، وكان في الحقيقة مناضلا للثورة مدسوس في صفوف الأساس. قال لي يا فلان والله أنا شاهد بأنهم عقدوا مجلسا عسكريا وحكموا عليه بالسجن المؤبد. على بلارج. حكموا على بلارج مؤبد. راه قال لك عنده التصويره في جيبو. راه غيجبد التصويره. غير قال لهم راه ما عنديش عندي في التليفون، صور، ما عرفتش كي داروا صوروه، كي دارت وصلت له للتليفون. وعلى بالله رجب الاعلام. ها هو. أنا للحظ أنني صورته هو عايب في وقته، يعني بعد مباشرة بعد توقيف القتال، وكان مسكين يمشي على رجل وحده. بالله. كيفاش بلارج كيمشي على رجل وحده؟ عنده العكاكس صاحبي، كيمشي بالعكاكس. انا بلاتي بلارج شحال عنده من رجل؟ واش عنده 4 ولا عنده 2 ولا وحده؟ تلفني هذا دابا خربقنا. قال لا دابا راه ضربوا مع ضربوا ال sniper، ضربوه بقات عنده رجل. سميتو كينقز غرابه هو. وتخيلوا الخوت، راه هادو هما اللي غيديروا لكم بحال هادو، هما اللي غيديروا لكم في الطوبيسات. دابا داك بلال بقى غادي وتيعرجها كيس كيس النحلة. زيد اخويا. تيك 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 النحلة ابو رجيله وحده، تيك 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 النحلة ابو رجيله وحده، تيك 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 النحلة اللي كنا كنغنيو زمان. ها يا برا نكملوا. اش كيعاود هاد الهبيل هذا؟ وداوينا يعني بعد مباشرة بعد توقيف القتال، وكان مسكين يمشي على رجل وحده. كيعرج. حكمناه وداويناه وارتاح ولا طار العش نتاعو وبدا يعرش علينا من فوق. هذا الصورة تاعو موجودة عندي على كل حال، يمكن أن نعطيكم فيما بعد. أنا صورته بنفسي لأن الدار هذيك سكناها احنا مباشرة بعد توقيف القتال. صوروا. الله أكبر. هذا مستشار تبونا صاحبي، صور باللارج مهرس وطلع وقال لهم طلع الفوق، بدا تيشير لهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله وحق الله العظيم. بارك الخوت، بارك علينا. تحياتي، شكرا جزيلا لكم، ومبروك على الشعب الجزائري. مبروك عليكم هذا المشروع الجديد ديال بلار، ديال الحكواشي، ديال هذا سميتو الخريطي اللي غيطلعوا عندكم في الطوبيسات. نعاود نسمعوا السي امين شنو غيكون عندهم باذن الله. تحياتي وتبارك الله عليكم. ادونا سمعنا السي امين. مرحبا خويا، بلاتي نشوفوا هي هادي. كنت كنقلب لك على واحد اللقطة ديال كبور زهقات، ما عرفتش. الله نلقاها، الله نلقاها قبل ما تريب ال live. لا هي هذيك، حيت قالوا كيتمشى على رجل وحده. انا تلفني وبقيت عارف عنده 2 رجلين ولا 3. واحد اللقطة ديال كبور كان قال لها 3 د اليدين، قالت لها وليدي، قالت لها راه عندك 2 يدين مالك. بهذا الفكرة أيضا أنه في مشروع لتواجد الحكواتيين في وسائل المواصلات، وبداية بتراموي. كنا اتفقنا مع شركة تراموي الجزائر أنه الحكواتي يتواجد بشكل مستمر حتى الأطفال أيضا يبقاو يكتشفوا في موروثنا الثقافي بلهجاته المحلية، وهذا أساسي جدا لترسيخ والترويج ومحافظة على الذاكرة الأدبية الشعبية في الجزائر، والرهان دائما كما قلت على الأطفال والكبار كذلك. تحياتي، شكرا اخوت، شكرا اللي بارطاجا، وشكرا اللي جمجم، وشكرا للاخوان اللي دعموا، شكرا للاخوان اللي كيكتبوا في les commentaires حتى هما، شكرا لكم نتوما اللي هنا واللي لهيه، وشكرا حتى للاخوان من الجزائر اللي كيتفرجوا فينا. فيقوا فيقوا اخوتي الجزائريين، وانتم فيقوا اصاحبي، فيقوا. À demain ان شاء الله. السلام عليكم، bye bye.